يا رامز على الحدود وحافظ على النظام. كيفك يا واد صحيح؟ حصانك مليح وراكب الأمام. أمك هتدعي ليك وهتسلم عليك وتقول بعد السلام خليك شبح لأبوك، ما يكونوا منين جابوك ويمسخوا الكلام. واه يا عبد الودود أقولك وأنت خابر كل القضية عاد، ولسه لو خيك ما شبعش التراب. حسك عينك بتحزن خليك عالي الزمان، خليك يا عبد الناصر مساحة الحساب. أن الأوان نوادي معايا للمعاد، تنفطش الكواصل وانت الكلاب. سكوت واد أبوك تجيب لي دار أخوك، والأهل يبلغوك جميعا السلام. واه يا عبد الودود كيفك كيف مالك؟ حصى الله طيبين، خالك زراتي جالك من المطوعين، واختك تطلع يا ماتي على المستشفى الديني، حاكمة المرفوعة في العرق تكون حكيمة، ومحمد دين موافي يتعلم المطاف، ويقول لك شد عزمك ويقول لك العوايف، ومن الضرائب والعيلة والعيال يبلغوك سلامهم ولك الرجال. وفي آخر الكلام نقول في الختام الله يصوم بلدنا ويحرس السلام، والدك حسن محارب وغفير برجه.